يا الله. السلام عليكم شباب. اول شيء ما مشترك بالقناة يشترك ويفعل الجرس حتى يوصل لك الجديد ان شاء الله. حمام ملكي شباب، حمام ملكي 10 زواج، مثل ما تشوفون الوانهن فاتحة وصحتهن خير من الله، وهاي كلهن طيرة وفحل، بطيرة وفحل مساويات، كلهن طيرة وفحل، طيرة وفحل مساويات. المجموع 10 زواج. سعر الزوج 35,000، سعر الزوج 35,000. وكان بغداد الحسينية مال راشدية. الرقم مالتي موجود بالوصف، اللي يحب يشتريهن يتواصل وياي وان شاء الله ما اقصر وياه. طيور كلش حلوة ونظيفة وضمان الصحة اعطيهن، ضمان الصحة. كلهم طيرة وفحل، بطيرة وفحل. 10 زواج. دني ينباعن بيعة واحدة، دني ينباعن بيعة واحدة. اللي يريد زوج وزوجين عندي مجموعة ثانية دنيك ابيع من عندهن زوج وزوجين، بس دني كلهم بيعة واحدة لانهم متوالفات. سعر الزوج 35,000. مكان بغداد الحسينية مال راشدية. والوان فواتح شباب، ثلجيات، طيور كلش حلوة وضمان الصحة، ضمان الصحة. بيهن بس طيرة واحدة مضروبة بعينها، بس ما مأثر عليها، تطير وتاكل وهاي طبيعية. واللي يشتريهن يجي يشوف بعينه أفضل له، لأنه التصوير يفرق عن الحقيقة، الحقيقة الطيور أحلى. تحياتي للجميع.